السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما انتم شايفين الملوخية عاشقة الكبار قبل الصغيرين. هنعمل مع بعض النهاردة الملوخية وهعرفكم ازاي تطلع باللون الجميل ده والعرق ده. هنجيب نص كيلو ملوخية ونقطفها ونحطها في مصفى ونغسلها كذا مرة لحد ما الطين اللي فيها ينزل والمية بتاعتنا تكون نظيفة. لازم واحنا لما نيجي ننقي الملوخية ننقيها خضرة ومش دبلنة والورق مفيهوش خروم. طبعا الملوخية هنغسلها في المصفى، مش حاجة تكون مقفولة عشان تنزل كل الطين اللي فيها. نفضل نغسل فيها كذا دور لحد ما المية تكون قدامنا نظيفة. هنسيبها على جنب قد قيمة ربع ساعة كده تصفي ميتها، وبعدين هنحطها على فوطة نظيفة او مشنة زي ما انتوا شايفين بتاعتي كده. هنحطها تحت المروحة لحد ما تنشف، بس هنخليها مندية شوية عشان لو خاطر نشفت قوي ممكن الملوخية تسقط معانا. هنخرطها بالمخرطة، والتركة بقى نص معلقة صغيرة كربونات، ومعانا الحلة فيها شوربة والنار تكون هادية مش عالية خالص. هنحط الملوخية ونجيب المضرب عشان نفكها وما تكلكعش. نفضل نضرب فيها بالمضرب لحد ما تفك، والريم طبعا اللي هيطلع دهوت هنشيله في طبق تاني. ونحط مرقة دجاج، واحدة مرقة دجاج معاها، والشوربة بتاعتنا تكون مظبوط ملحها. ونحط الشوربة ما تكونش كتير، يعني لو حسينا ان هي محتاجة شوربة بعد كده نزودها شوربة سخنة. وهناخد غلوتين ونروح قافلين عليها. هنفضل نشيل في الريم. طبعا عايزين الملوخية تبقى حلوة لازم الشوربة بتاعتنا تكون دسمة. انا مستخدمة شوربة لحمة، احلى ملوخية تاخديها بشوربة اللحمة. ومعانا الطاسة الصغيرة بتاعتنا نحط فيها قد 5 فصوص توم كبار نطحنهم في الهون مش الكبة عشان يتفرم كويس جدا، ونحط عليهم زيت وزبدة وعلى نار هادية. وقرب ما يدخل في لون هنحط معلقة كزبرة، معلقة حلوة كده عشان تدي طعم للملوخية. يا دوبك تتحمص والثوم يتحمص معانا وياخد لون ذهبي ونشيله، وما نسيبش الثوم يحمر قوي عشان خاطر ما يمررش معانا. اوعى تطش على الملوخية. ويا سلام بقى على الريحة رهيبة جايبة لاخر الشارع. شايفين يا جماعة العرق؟ شايفين واللون بتاع الملوخية عامل ازاي؟ هنغرف بقى الملوخية في اطباق. انا قلت لكم بقى على كام تريكه في الملوخيه، هعيدها لكم تاني عشان ما تنسوهاش. طبعا اول حاجه نص معلقه الكربونات عشان يخلي لون الملوخيه اخضر كده وجميل. تاني حاجه الشوربه تكون دسمه ويفضل انها تكون شوربه لحمه. تالت حاجه بقى انا بستخدم بدل معلقه الزبده بحط نص معلقه دهن عجالي او ضاني. انا طبعا بفضل الدهن العجالي بيبقى خفيف، بتخلي الملوخيه في حته تانية خالص، احلى بكتير جدا من الزبده. جربوها والله ومش هتندموا. حاجة الشوربة تكون قليلة عشان الملوخية ما تبقاش خفيفة معانا. الخامسة ما نغطيش الملوخية خالص بغطا عشان ما تسقطش. الستة نخرطها بالمخرطة، هتدينا نتيجة احسن خالص من الكبة. وطبعا التوم برضو ندقه في الهون احسن من الكبة زي ما جداتنا كانوا بيعملوها زمان. قدامنا بقى هنا العيش، وهنعمل كده ودن القطة ونسمي الله وناكل. انا بحب طبعا اشربها بالمعلقة بس مش قدامكم طبعا. كان معاكم سارة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، ولو حبيت تشترك في القناة دوس اشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.